دعاء للضيق والكرب. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. في إذا تقلبت من الليل في الفراش، أو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هناك حديث لكن في سنده ضعف، ألا وهو: ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن ولا غم فقال: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، الحديث إلى آخره، لكن في نهايته: إلا أذهب الله همه وغمه، الحديث في سنده ضعف.